Check bak buradan değil mi? الآن سوف نرى مثال لفيلا جاهزة للتسليم. هذه حديقتها والمسبح. هلا نحن بالمدخل مثل ما ملاحظين. طبعا في إمكانية لتسوير الفيلا ليكون أكثر خصوصية للعائلة. نحن بالمدخل. هون المطبخ. سيستم الالارم. بتسلم على الموبيليا طبعا مفروش. الفيلا فيها موبيليا مفروشة بتتسلم طبعا. هاي الحديقة تحت. لسه نحن طبعا بالطابق الوسط ما نزلنا لتحت. تحت في حديقة وفي سبا مثل سبا منتجع خاص لإلك. هي غرفة الأطفال معها حمام الكرامة. مكفي. الغرفة مع حمام. هاي الغرفة ماستر وفيها طبعا مطلة على الحديقة وفيها غرفة قسم خاص بالملابس. لاحظوا التشطيبات كيف كتير بروفيسيونال رائعة جدا. غرفة ثانية ممكن تكون للأطفال ممكن تكون للمسافرين ضيوف يعني. فيها حمام الكرامة. احنا في الطابق الوسط زي ما قلنا.
الحين ننزل تحت. طبعا في حديقة، هني غرفة وحمامها. هني حمام مطبخ، ممكن هني غرفة ثانية وحمامها. الله يسلمك. ممكن تنفع للخدم. هذه الكراج هني، شكلها ما في ضوء. هاي كراج للسيارة. تكنيك. هني غرفة التكنيك، التدفئة وكل شيء. طبعا هني في حمام. هني صالون، ممكن ينفع عليه الاستقبالات للولائم، فيها صالات رياضية، ممكن ينفع زي ما قلنا للولائم، للعزائم الكبيرة. صالون كامل. هني رح يكون غرفة سينما زي ما قالوا لي. هني مطلع على حديقة. باش كنبة، شاكوزي والساونا. طبعا زي ما قلنا هذا غرفة الساونا. يعني انت عندك الله يسلمك سبا كامل في فيلتك يكون. هني غرفة البخار، عفوا الساونا، كنا في البخار انا اسف. وهني المرافق. هاي الحديقة شفناها. طبعا هذه كلها الفيلا اذكركم انها تتسلم مع الموبيليا، يعني الحين نطلع للطابق الأخير. الحين نطلع الطابق الأخير. احنا أذكركم كنا بدينا في الطابق المدخل اللي هو الوسط، نزلنا لتحت صورنا، والحين نطلع للطابق الأخير. خشينا يمين غرفة زي ما شايفين انتم، مع تراس. يطل على الحديقة. طبعا في عندكم تراس كبير، الحين اوريكم اياه اخر شيء. طبعا زي ما انتم شايفين المشروع في منطقة هديم كوي، وهو مطل من بعيد على البحيرة. زي ما انتم شايفين المنطقة واعدة جدا ولها مستقبل. حتكون على المعلومات كلها حأرفق لكم اياها لماذا هاي المنطقة لها مستقبل. هذا حمام الله يسلمك. مكتب. هني ممكن ينفع
مكتب، ينفع غرفة زي ما قلت لكم. فيها تراس مطل مباشر على البحيرة، بحيرة هاديمكوي. البحيرة طبعا اسمها بيوكتشيك ماجي أو الخزنة الكبيرة في اللغة العربية. طبعا كل هذا الكلام يخضع للتعديلات اللي انتم تحبونها. إضافة سور، طبعا في بعض العائلات يحبون الخصوصية أكثر فهني تراس أكبر، في بعض العائلات تحب الخصوصية أكثر، يعني ممكن تسوير الحديقة، ممكن تعديلات ثانية للخصوصية أكثر. ما عندكم أي مشكلة. احنا ما زلنا طبعا هني غرفة ماستر فيها حمام. في الحمام هني غرفة الملابس، يعني هي غرفة تصلح للوالد والوالدة. كمان فيها تراس زي ما انتم شايفين. يعني المشروع تقولون 95% منه خالص، تسليم قريب جدا خلال شهرين، وفي منه تسليم فوري. هني مخزن، ينفع مخزن. الحين نطلع التراس الخارجي. يعني الفيلا زي ما انتم شايفين ما شاء الله. نرسلكم احنا كل التفاصيل عنها. الحين نطلع التراس. طبعا زي ما انتم شايفين شومينيه طبعا لفصل الشتاء. كمان كنا هني هاي المدخل والصالون. الحين نطلع التراس اللي ممكن يصير فيه عزائم فصل الصيف. هني للشواء كل الخدمات موجودة. شايفين ما انتم شايفين التراس نطل مباشر على بحيرة بيوكتشيك ماجي. طبعا ممكن نصوره لخصوصية أكثر. ممكن نحط ساتر كامل حوالين الحديقة عشان خصوصية أكثر زي ما قلت لكم. هني الحديقة كلها تابعة طبعا للفيلا. هني المسبح والهواء العليل. هذا مخرج ثاني للفيلا. شاكرين حسن استماعكم.